بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتي الى كل اخواتي جماهير الابيض الملكي. يا رب تكونوا بخير، والايام الجايه ان شاء الله تجلب لنا كل خير وسعاده علينا وعلى نادينا ان شاء الله. النهارده كالعاده جايب لكم كل الاخبار الخاصه بنادي الزمالك والمتعلقه بنادي الزمالك. هنتكلم عن خريطه الفريق، هنتكلم عن الراحلين، هنتكلم عن العائدين من الاعاره، هنتكلم عن الصفقات المحليه، هنتكلم عن الصفقات الاجنبيه، هنتكلم عن مشاكل نادي الزمالك في الفيفا وقضايا نادي الزمالك في الفيفا والحلول ليها ان شاء الله اللي بتتم فعلا على ارض الواقع. ما تقلقوش ان شاء الله. هكلمكم النهارده في المشاكل القانونيه بصفتي ان انا كنت محامي، فهتكلم معاكم بالقانون وهحاول اشرح لحضراتكم واوضح لحضراتكم الخطوات حتى مشاكل نادي الزمالك في المستحقات مع اتحاد الكوره، مشكله حجز الارصده الخاصه بوزاره الماليه ومصلحه الضرائب. هنتكلم عن حاجات كتير جدا هتفيدكم، هتعرفكم ايه هو اللي بيتم في نادي الزمالك. في الاول لا تنسونا بالدعم بالاشتراك، ويا ريت تعمل لايك وشير عشان صوتك وصوتي يوصل، عشان نقدر نوصل صوتنا وندعم نادي الزمالك ونوصل صوتنا لاداره نادي الزمالك واللاعبين نادي الزمالك والمسؤولين اتحاد الكوره، وان احنا نقدر ندافع عن الكيان ضد الاعلام الاحمر وضد سوشيال ميديا نادي الاهلي اللي فيها نوع من الهمجيه الشديده، بالذات الفتره اللي فاتت بتهاجم بقوه وبعشوائيه وبالفاظ خارجه. لكن احنا جماهير الصفوة أسرة واحدة زملكاوية، بنتميز بالاحترام وبالثقافة، بنتميز بعدم الهمجية، بنتميز ان احنا تقدروا تقولوا فعلا صفوة جماهير الكرة المصرية. والحمد لله احنا أسرة واحدة. يا ريت ندعم بعضينا، يا ريت نقدر ان احنا نقف جنب بعض في الايام الصعبة دي، وان شاء الله تبقى احسن واحسن باذن الله. اوعدكم بكده ان شاء الله، وانا متفائل بالفترة الجاية. لا تنسونا بدعمكم بالاشتراك واللايك والشير عشان الفيديو يقدر يوصل لكل جماهير نادي الزمالك، ونبقى فعلا أسرة قوية كبيرة تقدر تدافع عن الكيان. هبدأ معاكم سريعا. بصوا يا جماعة، في حالة تضخيم إعلامي رهيب من الأهلي وسوشيال ميديا الأهلي لمشاكل نادي الزمالك. مشاكل نادي الزمالك على قد ان هي فعلا قوية وكبيرة، لكن المشاكل دي تقدر تتحل بمنتهى السهولة لو فعلا في مناخ يساعد، او فعلا بدأ يحصل استقرار ودعم عشان تعدي المرحلة دي. هنتكلم على مشاكل نادي الزمالك اللي هم قلبين دماغنا بيها وعاملينها ان هي مشاكل كبيرة جدا. طيب، قضية سبورتنج لشبونة الخاصة بشيكابالا دي قضية محسومة، كده كده الزمالك لازم يدفعها، وهي تقريبا حوالي 1.5 مليون يورو. القضية دي ان شاء الله باذن الله الزمالك فيه في رصيد من ارصدته المحجوز عليها 2 مليون دولار. يعني احنا معانا ان احنا ندفع الغرامة، وان شاء الله باذن الله نقدر ندفعها الفترة الجاية. وفي محاولات من مجلس إدارة نادي الزمالك إن هي حتى ما تستناش فك الحجز عن الرصيد الدولاري، لكن إن هي من دلوقتي بتحاول تعمل محاولات مستميتة عشان تقسط العقوبة مع سبورتنج لشبونة، مع إن جانب سبورتنج لشبونة متعنت شوية في الموضوع ده. لكن ان شاء الله هم بيحاولوا بقوه لحل مشكله سبورتنج لشبونه الحاليه في تجهيز المبلغ اللي هو اساسا مع نادي الزمالك، لكن الحساب الدولاري لنادي الزمالك محجوز عليه. وفي قضيه اتشيمبونج. قضيه اتشيمبونج دي يا جماعه يعني كل القصه وما فيها قسطين متاخرين، القسطين ب 180 الف دولار. يعني حلها سهل ان شاء الله، ولو وصلت لان ممكن المستشار مرتضى منصور وبعض من مجلس اداره الزمالك ممكن فعلا يدفعوها من جيوبهم وعندهم المقدره دي. بس المشكله في عدم الاستقرار. المستشار نفسه مش عارف بكره في ايه. يعني الدوله او وزاره الشباب والرياضه مدخله نادي الزمالك في نفق، مفيش الاستقرار، فالناس بتحاول لكن في قدر معين. لكن لو تم الاستقرار صدقوني المشكله دي هتنتهي بسرعه، لان المبلغ مش كبير، هم قسطين متاخرين بسبب الحجز على الرصيد الدولاري. الزمالك حتى مش قادر يحول، يعني حتى الفلوس الموجوده هتحولها ازاي وهي الارصده كلها محجوز عليها. فعشان كده انتوا بتتكلموا في مبلغ اقل من 2 مليون دولار، والحمد لله متوفرين في نادي الزمالك. والزمالك حاليا خلاص بيحاول فعلا ينهي ازمه اتشيمبونج سريعا. في مستحقات كانت متاخره لباتشيكو على الزمالك وهي حوالي 600 الف دولار. دي انا عايز اطمنكم عليها لسه. يعني المواضيع فيها يعني هات وخد، وباتشيكو متواجد في مصر وهو علاقته بالزمالك مش وحشه، كويسه.
وممكن يوصل الزمالك للتسويه مع باتشيكو ويبقى في قسط وينتهي الموضوع. دول الثلاث قضايا المستحقه على نادي الزمالك. قضيه خالد بوطيب يا جماعه ده الرغي فيها كتير. قضيه خالد بوطيب شبيهه شويه بقضيه حمدي النقاز. حمدي النقاز بس مش في الظروف لكن في الملابسات، ان حمدي النقاز في الاول خد حكم على الزمالك، وبعد كده الزمالك قدر ان هو ياخد الحكم لصالحه وكمان يغرم حمدي النقاز. القضيه دي متشابهه ان شاء الله في القصه دي. كل التقارير اللي جايه بتقول من الخبراء الدوليين ان شاء الله المستندات اللي قدمها نادي الزمالك في قضيه خالد بوطيب بتقلب القضيه لصف نادي الزمالك، والزمالك قدم مستندات مهمه جدا بتثبت ان الاخطاء يعني معظم الاخطاء جايه من لاعب مش من نادي الزمالك، وده يتاخد في الاعتبار لان لما خالد بوطيب رفع القضيه على نادي الزمالك كان ساعتها في عدم استقرار في نادي الزمالك وما كانش في مجلس ومحدش تابع القضيه، ولذلك هو خد حكم على الزمالك ب 2 مليون ونص يورو اللي هو باقي كان مستحقاته، لان ما كانش فيه رد ودفوع من نادي الزمالك. يعني الزمالك ما دفعش ولا قدم مستندات، فعشان كده اللاعب في اول درجه في التقاضي قدر ياخد حكم على الزمالك. ده اللي حصل برضو مع حمدي النقاز لما الزمالك ما قدمش دفوعه وحمدي النقاز فاز بالقضيه في اول درجه، والزمالك بعد كده لما قدم دفوعه هو اللي كسب القضيه وكمان خد حكم بالتعويض على حمدي النقاز. الموضوع متشابه جدا ان شاء الله. نادي الزمالك قدم دفوع قويه جدا واثباتات قويه جدا في محاضر رسميه، وعشان كده ان شاء الله باذن الله الحكم هيكون لصالح نادي الزمالك، وعلى اقصى تقدير لو حصل هيبقى في عقوبه مخففه. ده لو المحكمه كانت يعني في صف اللاعب بدرجه كبيره جدا، لكن انا بطمنكم ان شاء الله قضيه خالد بوطيب هتبقى لصالح نادي الزمالك. دي القضايا وهي دي القضايا الفعليه المتواجده حاليا. هم الاربع قضايا دول بمجرد انتهائهم، وان شاء الله ينتهوا في الفتره دي او في خلال قبل بدايه السنه الجديده 2024 هيكون الزمالك انهى كل ازماته مع الاتحاد الدولي ونكون خلصنا. وعايز اقول لكم ان غرامه كهرباء اللي هي المستحقه للدفع اللي هيدفعها، بس الزمالك ناوي ان هو ينتظر شويه عشان ما تخشش ايقاف اللاعب في الاجازه اوريدي اللي هياخدها اللاعب اللي ما بين الموسم، وعايز يوقفه من بدايه الموسم القادم. ده في حاله ان كهرباء اتاخر في الدفع لغايه بدايه الموسم القادم، الزمالك ساعتها هياخد الاجراء وهيوقف كهرباء ان شاء الله. بس بصراحه احنا محتاجين فلوس اهم بكتير من ايقاف كهرباء، فعشان كده باذن الله غرامه كهرباء لوحدها تغطي كل الغرامات دي على نادي الزمالك وتغطي كمان المستحقات اللي ليه اتحاد الكوره على نادي الزمالك. فعشان كده من غير ما نلجا حتى لارصدتنا غرامه كهرباء لوحدها كفيله بحل كل المشاكل والازمات دي. طيب مشكله الحجز على رصيد نادي الزمالك من وزاره الماليه والضرائب العامه على ارصده نادي الزمالك دي يا جماعه قربت على الانتهاء او على مشارف فعلا الانتهاء، لان وزاره الماليه تخاطب معاهم من وزاره الشباب والرياضه وتخاطب مع وزاره الماليه او وزير الماليه من بعض المسؤولين الكبار ان ده لمصلحه مين؟ طب ما وانت حاجز على الارصده ولا هتاخد فلوسك وبتعمل مشكله للزمالك، فهو مش هيقدر يسدد لك حتى كده الفلوس. فانت لازم تديله المساحه ان انت ترفع الحجز وتجدول المستحقات وتشوف ايه اللي ليك، ويحصل كمان بعض التخفيضات وتنتهي المشكله بالتالي ما بين وزاره الماليه والضرائب ومع الزمالك. والاطراف جميعها من وزاره الضرائب لوزاره الماليه او مصلحه الضرائب ووزاره الماليه تم الاتفاق معاهم مع مسؤولين من نادي الزمالك على جدولة المستحقات ورفع الحجز، وهيخفضوا كمان المستحقات لنادي الزمالك زي ما بيخفضوا. انت لو عندك شقة عليها بعض المستحقات للضرائب او الكهرباء بتقدم طلب بيقسطوا لك وكمان بيقدروا في بعض الاوقات ان هم يخفضوا لك الضرائب المستحقة عليك. فان شاء الله الموضوع ده هيفرق كتير جدا جدا مع نادي الزمالك الفترة الجاية مع دخول لنادي الزمالك الاشتراكات الجديدة السنوية اللي هتبدأ اخر الشهر ده ان شاء الله تتجمع، وهي ملايين يعني كتيره او مبلغ كبير هيضخ نادي الزمالك، وفي 700 الف دولار لمشاركه لاعبين النادي الزمالك في كاس العالم. فكل دي في فلوس جايه لنادي الزمالك، 450 الف دولار من مصطفى فتحي، 2.5 مليون دولار من كهرباء، في مبالغ داخله لنادي الزمالك. بس مشكله الحجز، فلذلك لو تم رفع الحجز من وزاره الماليه الموضوع هيفوق جدا في نادي الزمالك. طيب هنبدأ بقى دلوقتي في الكلام الفعلي قبل الموضوع ده. بس حلم الزملكاويه كلهم في إنشاء فرع 6 أكتوبر
بدأ فعلا تحقيقه، وشفنا صور وشفنا فيديوهات من بداية او تشغيل المعدات فعليا في فرع 6 اكتوبر. ان شاء الله يا رب تكمل على خير وما يبقاش فيه عراقيل، وتبقى فيه مساعده من وزاره الشباب، لان ده مشروع قومي يا جماعه. هيبقى فيه استاد كبير جدا لنادي الزمالك يسع 40 او 50 الف متفرج، هيبقى فيه نادي فعلا على مستوى قوي جدا. وشفنا كلنا المشروع، مشروع ضخم وعملاق هيضخ للزمالك مش ملايين، مليارات. وده مش كلام، لا بجد هيضخ للزمالك مليارات. وعشان كده ان شاء الله نتمنى في استمرار المشروع وانه يخلص سريعا باذن الله بدون معوقات.